بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد، طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. بسم الله بسم الله بسم الله. أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. اللهم ارحم جلده الرقيق وعزمه الدقيق وعرقه الصغير من شدة الحريق يا ملدم. إن كنت آمنت بالله العظيم فلا تصدع الرأس ولا تنتن الفم ولا تشرب الدم وتهولي عنه إلى من اتخذ مع الله إلها آخر. 3 doa yang mustajab dengan tidak syak lagi padanya. Doa seorang yang dizalimi, doa seorang yang bermusafir, dan doa ibu bapa kepada anaknya.